بعد وانو بينتهي ون بيس ولا بيكون قرب انتهى؟ يعني هل فعلا بيكون بعد وانو ون بيس وصل 90% من أحداثه؟ هذا واحد. اثنين، هل لا زال هنالك مجال ليكبر طاقم لوفي ولا خلاص زي ما قال 10 كافيين وجنبي هو العاشر؟ لا زال هنالك مجال لأن ما اكتملوا ال10، في شيء لازم ننتبه له. وأيضا بعد وانو بيكون ون بيس وصل 70%، وحسب لقائي مع محرر أودا في الرياض ومع مخرج ون بيس انه لم تحدد النسبة، لكنهم قالوا انه سيكون تجاوز اكثر من 50%، لكن لم تحدد كم فوق ال 50%. خلوني اشرح لكم في الحلقة وين بيروحون بعد وانو، ومن هو العضو القادم، بناء على قراءتي لأنمي ون بيس، كيف بدأ وكيف بينتهي. خلونا نبدأ. السلام عليكم، ورجعت لكم في هذه الحلقة اللي كنا من قبل دائما نتكلم من هو العضو القادم، وأنا سويت من زمان حلقة من هو العضو العاشر، وقلت لا أحد يبحث عن عضو عاشر في دريسوزا. العضو انضم قبل دريسوزا وهو جنبي في دريسوزا، لن يكون هنالك انضمام لعضو جديد. في كثير قالوا طيب واللي انضموا في دريسوزا؟ لا، هذول كانوا الاينس، تحالفات، ما كانوا كرو منبر. هذول تحالفات لهم علمهم، لهم هدفهم، لهم مجالهم، زي ما قال لهم لوفي انا ما راح اهتم، انتم بتسموني مثل الجاد فاذر، راح تعتبروني الجاد فاذر، لكن انا عندي هدف اللي بركز عليه. كل واحد فيهم حافظ على هدفه، على علمه، على مسيرته، وهالشيء شفناه في ريفيري. بعضهم حتى ما قدر يقول انه متحالف مع لوفي، مو بكرو منبر، مو بعضو في الطاقم، ما اقدر يقول انهم حتى متحالفين اللي هم اقزام توان تاتا، لانهم الاينس متحالفين وليسوا اعضاء في الطاقم. هالكلام قلنا من زمان. الحين طيب ايش راح يصير؟ خلونا نبدا. من هو العضو القادم في طاقم لوفي؟ العضو القادم اللي ممكن نقول عنه العاشر او ال11 من وجهة نظري، لوفي قالها لألفيدا وقالها لشانكس احتاج 10. لألفيدا قال احتاج 10 عشان يدخل الجراند لاين، ودخل الجراند لاين باقل من 10، بس رقم 10 دائما في راس لوفي. شانكس قال له 10 واتفوق عليك. هل لوفي من ضمن ال10؟ اذا لوفي من ضمن ال10 فالطاقم اكتمل بانضمام جنبي وانتهينا. لكن اذا بدون لوفي، هذا واحد، الاستثناء الاول بدون لوفي، اذا الطاقم لم يكتمل. لوفي يكون هو القائد، يحتاج معاه 10، إذن باقي عضو لازم ينضم. 2، إنه قال لي ألفيدا احتاج 10 عشان أدخل الجراند لاين على الأقل. لاحظوا نحط تحتها خطين، على الأقل 10 عشان أدخل الجراند لاين. الخط الأول إنه على الأقل 10، مو بأقل أكثر، يكفيني على الأقل 10 عشان أدخل الجراند لاين. كلمة الشانكس على الأقل 10 وأتفوق عليك، هذا الأولى. الثانية إنه قال عشان أدخل الجراند لاين، مو عشان أتمم رحلتي. وكلمة الشانكس 10 يكفوني أتفوق عليك، مو ب10 عشان أوصل ملك القراصنة، 10 يكفوني وأتفوق عليك. إذن الهدف حق لوفي إن الطاقم عشان يتفوق على شانكس 10، أو عشان يدخل الجراند لاين. الجراند لاين دخله بأقل من 10، وعندنا كلمة على الأقل. إذن في احتمالية أكثر من 70% أن هنالك مجال جديد لعضو جديد. وإذا كنا بنلتزم برقم 10 قد نشيل لوفي، فبدون لوفي يصير عندنا زورو، سانجي، نامي، أوسوب، تشوبر، روبن، فرانكي، بوك، جيمبي. مع لوفي 10، لكن لوفي هو القائد، فنقول إنهم صاروا 9. فمن العاشر الآن إنها كاروت. نعم، كاروت، ليس بيدو، كاروت. كاروت تشوفون فيها مميزات موجودة عند كل واحد انضم في الطاقم. الأول إنه فرض نفسه في الانضمام، أو لوفي فرض عليه. كاروت فرضت نفسها عندما انطلقت معهم في الرحلة، ما كان الموضوع طواعية. كاروت مثلها في الانضمام مثل روبن، فرضت نفسها، تسللت إلى الطاقم. وفي بعضهم لوفي فرض عليه الانضمام. نامي بداية انضمامها فرضت نفسها، وبعدين خرجت وعادت طلبت الانضمام. فروبن فرضت نفسها وهي فتاة، نامي فرضت نفسها وهي فتاة، والآن كاروت في الفتاة الثالثة
فرضت نفسها. 2. مشاركة الحلم برؤية البحار قبل ركوب السفينة، مثل ما سوى أسب، مثل ما سوى سانجي، مثل ما سوى بوك، مثل ما سوى توبل، مثل ما سوى الجميع، مثل ما سوى تشوبر. حلم ومتخوف منه وتمت مشاركته. 3. المشاركة في مساعدة أحد أفراد الطاقم. لوفي ساعد زورو في الهرب من السجن اللي هو كان فيه عند مورغان. بعدين زورو ولوفي ونامي ساعدوا قرية أسب. بعدين لوفي وزورو ساعدوا سانجي في الحدث حقه. سانجي بعدين رد الجميل بمساعدتهم في قرية نامي بعدين ساعدت في قرية تشوبر ساعد بالانتقام من أسرة فرانكي لما سرقوا من أسر الأموال. عندنا بوك ساعد في إنقاذ سانجي، وهنا كاروت كانت معاهم في مهمة إنقاذ سانجي وعادت معاهم في مساعدة أهل وانو، فإذا كاروت معاهم في الانضمام للطاقم، فهي شاركتهم في 3 أشياء. 4. وصية من شخص أكبر عارف منه روجر ويرى في لوفي أنه مثل روجر. قد يكون وصية، قد يكون كلمة، قد يكون حكمة، مثل زف مع سانجي. الوحيد اللي يشوفه قريبا بعيد عن هالشيء هو نامي وزورو، لكن عندنا زف مع سانجي. روبن عن طريق البونيغليف تشوف في لوفي أنه هو حامل وصية الدي. فرانكي، تومسون، بوك، وابل ودكتور كوكاس، جيمبي عن طريق اوياجي، كاروت عن طريق بيدرو شاف روجر، حمل راية الجيل القادم، ساعدهم ووصى كاروت انها تساعدهم. فاذا كاروت فيها جميع مقومات العضو الجديد، والعضو الجديد هو كاروت. الحين ننتقل للمحور الثاني من محاور هذه الحلقة، الحدث القادم. هل سيكون أعلى من وانو أم لا؟ وين بيكون الحدث القادم؟ من اليونكو القادم؟ الحدث القادم راح يكون مملكة البف. السؤال الأول، هل سيكون أكثر حلقات من وانو؟ نعم، المفروض أن يكون أكثر حلقات من وانو، وتوجههم إلى مملكة البف هو الدليل أنه ون بيس ما خلص منه 80 أو 90% أو حتى 70، لسه مطول. 2. نعم، سيكون أقوى من مملكة وانو. السبب في هالشيء، البناء في القصة لمملكة وانو أقل من البناء في القصة لجزيرة البف. جزيرة البف من البداية وهم يتكلمون عنها، أول شيء لما وصلوا إلى ليتل جاردن قبل يوصلون أراباستا وشافوا دوري وبروغي، وهناك بدت تتفتح الأذهان على جزيرة البف، لكن إنهم كانوا في مهمة من 100 سنة لمعاقبة وحش أكل جزيرة. يعني الموضوع ما كان موضوع استعراض عمالقة، وشافوا الوحش وضربة واحدة قصوه. وين نشوف الضربة هذه؟ ضربة البيجمم، ضربة اللي اخترق بها دوري وبروغي الوحش، هي ضربة البيجمم حاليا. شوفوا الترابط من متى إلى متى. دوري وبروغي أرسلهم الملك لمعاقبة وحش أكل جزيرة. يعني عمالقة البف كأنهم حراس في البحر وعندهم مهام لابد يؤدونها. طاقم قراصنة مهمته يعاقب وحش أكل جزيرة، والوحش ما كان بسيط، بحجم سي كينج، بأسلحة مهترئة وأجساد كبرت في السن، اخترقوه وكأنه ولا شيء وانقذوا طاقم لوفي منه. بعدها في حدث إنس لوبي ووتر 7 يجي الذكر الآخر لجزيرة البف وعمالقة البف. باثنين نواب لدوربورغ استغلتهم الحكومة للسيطرة على السجن. ونكتشف في نفس الحدث ان احنا شفنا عملاق اخر اللي هو سول دي جاغوار او جاغوار دي سول، اللي ظهر في ذكريات روبن وقال انا عملاق لكني عملاق لطيف، لست كعمالقة البف لحد الحين 3 مرات في فترة وجيزة. بعدها ننتقل الى حدث دريس روزا، وفي حدث دريس روزا نشوف العملاق هورايدون، هذا اسمه هورايدون، اللي اسمه مقارب لقرصان البحار من وجهة نظر اليابان، من وجهة نظر كتب التاريخ الأوروبية والغربية أنه قرصان. لكن أنا مترجم الفيديو هذا لعدة لغات، لكن أحب أوجه رسالة لمتابعيني اللي جووني من خارج العالم العربي. هورايدون عندنا في اللغة العربية هو خير الدين. قصة القرصان هورايدون مقتبسة
من خير الدين كاسم. خير الدين بربروس هو محارب ومقاتل في البحرية العثمانية الإسلامية في وقته، وكان مقاتل رسمي. لكن كما ينظر في الثقافات الأخرى للمحاربين على أنهم مخربين، احنا نشوفهم محاربين مناضلين رموز، والثقافات الأخرى تنظر لهم بشكل آخر. ممكن وصلت لكم الأسطورة في اليابان أو لك يا إيتشيرو أودا أن قوسان، أحب أصحح المعلومة، خير الدين هو محارب مجاهد مناضل مقاتل رسمي في الأسطول الإسلامي. لكن نظر إليه الأوروبيين لأنه كان ينقذ الأسرى بعمليات قد يرونها هم تخريبية على أن قوسان، لكن خير الدين بربروس ليس كذلك. المهم نرجع إلى هايودين من عمالقة البف. كان عنده مشكلة مع ملك البف وقتها اللوكي، لكن قبل هايودين قبل خلينا نوقف في حدث موريا. لولا بنت البيج مام، وقتها ما كنا ندينها بنت البيج مام، قالت أنا بنت قوسانة مشهورة، هربت من خطبة أمير في البف ورفضت خطبة الأمير هذا. شوفوا التواصل. بعدين نجي الحين إلى هايودين في جزيرة درسوزا، واللي كان من وجهة نظري مغاضب لملك البف. أنا فهمت الحوار بهذه الطريقة، ماجد ما فهمه بهذه الطريقة، لكن أنا فهمت الحوار إنه غاضب من حال القراصنة في البف، ويبي يثور على الوضع، ويبي الفاكهة اللي تخليه قوي بحيث يقدر يرجع ينافس الملك وياخذ العرش منه، أو يحرر البف من الخنوع اللي وصلت له بعد ما كانت القوة المسيطرة. لأن على وقت دوريو بروغي كانوا قراصنة البف يعاقبون وحش البحر اللي ياكل جزيرة، والحين واحدة زي البيج مام دخلت وهي طفلة وسوت عندهم اللي سوته على أطراف جزيرة البف، واسم البف بدأ يقل. 2 تأخذهم الحكومة أسرى وتخدعهم. في شيء غلط قاعد يصير في جزيرة البف. ملك البف القديم غير الملك الحالي اللي هو لوكي، اللي تجرأت بنت قوسانة ردة من ملك يعاقب وحش في البحر تعدى على جزيرة إلى ملك تردة بنت قوسانة. قد يكون ملك نبيل هذا لوكي، قد يكون شخص رائع، لكن بالنسبة لقراصنة البف خانع. بالنسبة لهم خانع، احنا كنا قوة، فكيف يصير فينا كذا؟ فهورايدن سواله طاقم قراصنة يبي يعيد سمعة البف مثل ما كانت على وقت دوريو بروغي اللي يعاقبون سمكة تعتدي على جزيرة. فعشان كذا كان يبي ياخذ فاكهة الميرا في درسوزا عشان يقوي نفسه. الصدام القادم في البف هو مع الملك الخانع لوكي، او قد يكون الملك الظالم لوكي، الملك الفاسد لوكي، او الملك النبيل الرائع لوكي اللي في ايادي خفية تتحكم فيه لتبقي البف تحت، مثل ما صار في سجن النسلوبي. 2 من عمالقة البف المحاربين الأوفياء النبلاء كيف يخدمون حكومة العالم بهذه الطريقة ويصيرون سجانين؟ لأن في أصابع من السيف والخفية كانت تتحكم فيهم وتخدعهم. فقد يكون الملك هذا أيضا مخدوع أو متحكم فيه، أو قد يكون مثل أوتشي طاغية، أو يكون مجرد اسم وفي واحد وراه يدير الأحداث مثل ما كان يصير في أراباستا ومثل ما كان يصير في درسوزا. فالصراع القادم راح يكون مع لوكي، ولسه ما خلصنا من ربط البف. هورايدن خرج بتحالف مع طاقم لوفي. شوف طاقم لوفي من عنده دوري وبوغي، نواب دوري وبوغي، طاقم القراصنة اللي بيعيد مجد دوري وبوغي متحالف معاه، ومتوجهين إلى البف بعدوان. ولا بد ونكتشف بعد في حدث البيج مام، بعد حدث درسوزا، لما راحوا البيج مام كانت تبي تصاهر أمير البف، وكانت حاقدة على بنتها لأنها قالت خربت علي الصفقة اللي بتخليني أتفوق على كل اليونكو وأوصل للهدف اللي أبيه وأكون الأقوى في العالم لو أنها تحالفت بس مع البف. كلها اللي قاعدة تسوي تبي تعوض كل الخرابات. هي وهي صغيرة خربت العلاقة مع البف، وكانت هذه الفرصة الوحيدة للتعويض وخربتها لولا، أفسدت لولا الفرصة. فالحين البيج مام كانت تبي ترجع وذكر جديد للبف في حدث البيج مام. التوجه بعد حدث وانو إلى البف. ما انتهى الكلام عن البف، تكلموا عن البف أكثر من مرة وفي أكثر من طريقة، وشجرة العالم. البف اللي تمثل من وجهة نظري الفايكنج،
الاسكندنافيين ملكهم اسم اللوكي داخلين على شجرة إغدراسيل لابد. لا تنسون ون بيس قائم على الأشجار وباقي شجرة ما ظهرت، اللي أنا أعتقد أنها قد تكون شجرة فواكه الشيطان، الشجرة اللي سووا منها شجرة يصنع منها سفن، قد تكون موجودة فعلا في إلباف. فإحنا متوجهين إلى إلباف في حدث قوي. منو اليونكو اللي راح يكون فاصل؟ طلعت على إلباف ما بقى الاثنين، تيتش، وتيتش لازال يصنع لنفسه أمجاد اليونكو، قاعد ياخذ الجزء اللي ورا وهذه قدام. فأنا أراها عند شانكس هو الصدام اللي قال لوفي أقل شيء 10 واتفوق عليك بيكون ضمام كاوت اكتمال 10. وهنا راح تكون المواجهة بين طاقم لوفي وطاقم شانكس، مواجهة تنافسية أم عدائية؟ طبعا مواجهة تنافسية، راح يكون مواجهة تنافسية مبارزة نبيلة، مو مقصود منها القتل والتدمير. الصديق اللدود بيكون أنا راهنتك وجاي أثبت أن أنا الأقوى عشان أكمل طريقي إلى نهاية القصة. لابد أن ينجح لوفي في الاختبار اللي راهن عليه شانكس في بداية القصة. 10 داخل حدث إلباف أو بعد حدث إلباف، أنا رؤيتي أن إلباف الحين قوتها أنها مع شانكس، أو أن الكل سكت عنها لأنها تحت قيادة شانكس، وهنا راح يتوجهون. وأضيف خيار آخر جاتني الفكرة الحين، أنا قلت شانكس قد يكون لما دخل على لوفي طرحت في كل حلقة احتمال، الحين احتمال ثالث للإجابة على هالغموض. ليش ما يكون شانكس لاوي يد حكومة العالم بتحالفه مع إلباف؟ حكومة العالم باثنين من إلباف بس أمنت الإنس لوبي باثنين، فما تدري ممكن البيج مام قالت بكون الأقوى لو اني تحالفت مع إلباف. ليش ما يكون شانكس هو اللي مسكت حكومة العالم بتحالفه مع إلباف؟ وقد يكون لا مش شانكس، شخص آخر. الصدام بيكون إما قبل إلباف أو بعد إلباف مع طاقم شانكس. ننتظر ونشوف، وأتمنى الحلقة دي نالت على استحسانكم ورضاكم. وفي النهاية قولوا معي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك في القناة، اللايك والشير، ونشوفكم على خير.